تتفيق في الصباح، تتلبس، تتمشي، تتقرر، تتقول مع راسك انا حر، انا عارف اشنو باغي، انا كنعيش على اختياري. ولكن واش بصح هاد الافكار اللي تدوز في دماغك هي ديالك؟ واش شي حد اخر دخلها لك بلا ما تحس؟ شوف، الوعي ديال الانسان ماشي حاجة صلبه، هو مرن وكيتشكل وتتغير. واسهل حاجة في الكون هي انك تاثر بلا ما تنتبه. السلام عليكم. منين كنا صغار هما تعلمونا شنو هو النجاح، وهو شنو خصنا نلبسو، شنو كيفاش نهضروا، كيفاش نضحكوا، وشنو كيفاش نحلموا، شنو هو اللي نحلموا به. كبرتي ودخلتي لعالم جديد، عالم جديد عليك، الاعلام، شبكات الاشهار، وانت ماشي وسط منهم، انت راه وسط المعركة ديال الوعي. الاعلام ما بقاش تيعطيك المعلومة، ولكن راه ولا تيعطيك الاتجاه. والاشرار ما بقاش تيعرض المنتوج، راه تيبني لك الرغبة. والخوف هو ان تولي تتاكل وتتفكر وحتى تبغي على الطريقة اللي بغاوها ليك، وانك انت دير في بالك انك الوعي الحقيقي ماشي تعرف بزاف وتكون افلاطون، ولكن تعرف شكون كيأثر عليك وشحال من فكرة في دماغك ماشي ديالك. وهنا غنهضروا على عاوتاني على حاجة اخرى، هو كيفاش تحمي الوعي ديالك. خاصك توقف وتسكت وتشوف وتسول، علاش انا تنامن بهذه الفكرة؟ منين جاتني؟ واش بصح خدامه لصالحي ولا غير وارثها؟ راه اخطر سرقه في العالم هي سرقه الوعي. تتعيش وتضحك وتتقرر وانت في الحقيقة تتلعب دور مكتوب لك وانت ما كاتبوش.